أهلا بيكم ومرحبا. الحقيقة أنا هقول لكم شخص جالي بيشتكي من شكوى معينة عاوزة لازم الواحد ينصت له تماما. هذا الشخص بيقول إن هو لما بينام على جنبه اليمين بيحصل تزييق في صدره، صفارة، لدرجة إن هو بيبقى مكسوف من مراته، ومراته ما بتفهموش إنها متضايقة، بل بالعكس يعني واخدة المسائل ببساطة، ولكن بتبقى في قرارة نفسه إنها مش عارفة تنام. وإذا نام على جنبه الشمال مفيش الصفارة دي، مفيش التزييق ده، وهو بيرجع يقول يا ترى إيه السبب؟ هل أنت بتدخن؟ لأ. هل أنت عندك كحة؟ هل عندك برد؟ لأ، دي بقالها يمكن سنة دلوقتي. مفيش أي حاجة بتشتكي منها، لأ، بس أنا خايف. كانوا بيقول لما يكون في تزييق في حتة معينة يقوم المكان ده قد يكون فيه حاجة مش كويسة في الشعب الهوائية. قلت له طيب أنت لما بتنام على جنبك اليمين بيجيلك تزييق، إنما الشمال مفيش. إنما لو قدر الله لو في حاجة مش كويسة ممكن شمال يمين هيبقى فيه تزييق، ودي بتبان بالأشعة. قال لي عملت أشعة، قلت له خلاص ما فيش أي حاجة. طيب إيه السر؟ اليمين هيحصل كده، لو نمت على جنبك الشمال مش هيحصل كده. كله نتيجة الحامض، يا إما بيرجع يا إما بيأثر على الأعصاب، يخلي على الأعصاب الموجودة في الشعب الهوائية، يخليها يحصل التقلص، تسمع التصفير ده. هو حسيت إن هو مقتنع تماما، وكملت حديثي. قلت له ده مش كده وبس، ده ممكن يحصل جيوب أنفية، ممكن يحصل التهابات في الحنجرة، ممكن يحصل التهابات في الحلق، وانت اللي بتشتكي منه السبازم، انما ممكن يحصل حساسية. واغلب الناس اللي بتروح لدكتور الصدر وعندهم حساسية يقول شوف الارتجاع اللي عندك، وهو ده إذا أنت بطلت الارتجاع هيخف. أغلب الناس اللي هو دايما ما بيدخنش ولكن دايما الكحة ماسكاه ويفضل يسلك صوته باستمرار، أو بيجيلهم التهابات رئوية متكررة، أو بيبقى عندهم جيوب أنفية، أو بيبقى عندهم التهابات في الزور أو التهابات في الحلق، كل ده نتيجة الارتجاع. بس يقول لي أنا ما عنديش حموضة. قلت له مش شرط إن يكون عندك حموضة، لأن ممكن ده بيحصل حتى في عدم وجود الحموضة، فده شيء وارد وما تقلقش. طب أعمل إيه؟ اديني دواء. طبعا في ناس كتير قوي بيعتقد كل حاجة لازم ليها دواء. الحقيقة أغلب أمراض الجهاز الهضمي مش محتاجة علاج، محتاجة إعادة النظر في حياة الإنسان. الناس حقيقة متعودة الدواء دواء، حتى ولسه أنت موصلتش تشخيص يقول لك اديني دواء. مفيش حاجة اسمها الكلام ده يا جماعة. الدواء ده ما يتوصفش إلا ما نعرف الداء، وإذا عرفنا الداء ندي الدواء، وإذا أصاب الداء كان شفاء بإذن الله. إنما الناس مستعجلة على الأدوية، عاوز ياخد دواء خلاص. إيه هو المفروض يتعمل بقى؟ أول حاجة إعادة النظر في طريقة الأكل. دي هي المشكلة، سواء في الكبد الدهني، سواء في السمنة، حتى السكر. ثبت إن لما تنظم أكلك أحسن من الدواء اللي بتاخده. في السكر اللي هو النوع التاني اللي بيجي للسمان وبيجي بيتعالج بالأدوية عن طريق الفم مش بالإنسولين، ثبت إن نظام الأكل أكثر فاعلية
من الدواء. هنا بقى خلي بالك، في أكلات زي ملء المعدة أولا، في أكلات زي ما بنشوف كده من ساعة ما اتوجد الدليفري ده والبتاع، المسألة ابتدأنا نشوف كتير قوي من أمراض الجهاز الهضمي، والشوكولاتة والديبري والمواد الغازية والبطاطس والبرتقان والشيبسي، كل ده كله وارد. وكمان يقول لك تطلب، يقول لك عاوزه سبايسي ولا مش سبايسي، يعني كمان مش مسألة الأكل نفسه، لا كمان يشجعك إنك تاخد السبايسي، ويقول لك الدرينك اللي معاه إيه. في ناس تقول لك هات عصير برتقان، عصير ليمون، ليموناتا، جريب فروت. الحقيقة يقال إن كوباية عصير برتقان في الصباح تعطيك مناعة في طول اليوم، وكوباية عصير برتقان في المساء زي الرصاص. فاحترس انك تشرب عصير البرتقان، عصير الليمون، عصير الجريب فروت، المواد الغازية مساء قبل ما تنام. يبقى إذا دلوقتي النوم الصح على الناحية الشمال، يعني معناها أدي لمراتي ظهري؟ لأ، إذا اضطر، لأن الناحية الشمال بهذا الشكل. وأنا ما قلتلكش ادالها ظهرك، أنا قلت لك نظم أكلك، ما تملاش بطنك، نام على ما تنامش بعد الأكل دغري، اتفرج على التلفزيون، اعمل أي حاجة مفيدة، مش ضروري التلفزيون. تقضي وقتك حوالي 3 ساعات وأنت قاعد قبل ما تدخل تنام. ولو دعا الأمر يبقى إذا نام لوحده على جنبه اليمين يحاول يرفع السرير أو يرفع نفسه شوية عشان ما يحصلش رجاع. ولكن أهم من يرفع نفسه أو الشمال أو الحاجات دي الأكل. يبقى إذن يجب أن نعلم تماما إن مش كل مرض معناها أديله دواء، لا، كفاية قوي إنك تعلم ما هو الداء ثم تعالج الداء. وقد تحتاج للدواء، وقلنا الدواء ما ينفعش إلا لما تحط إيدك تماما على الداء، وإذا أصاب الداء كان الشفاء بإذن الله. وشكرا جزيلا، وإلى لقاءات أخرى.